قال لولدو مول الدار: عمر، ارى ولدي ديك المعزه تاكل العظام. قال لي مول الكاتوه: المعزه كتاكل العظام؟ قال لي: معزة والموتور ديال الكلب. لا، الضحك علاج، فوج شوية. كاين راه الكبر واعر، نهار تكبر يولي فيك الهرم، كتولي كي دوك الكليبات تاع البلاستيك اللي في الطوموبيلات، تولي direct. ويولوا ولادك متبعين الفيلم وبناتك متبعين الفيلم، وانت دير ديك وانت جيبك الماء. اطفوه اطفوه الكنيشه والدور فيك مادام انطفو نتفرجوا فيك. نوض نعس، نوض نعس تاجي ذاكرة المدن ونفيقوك، حيت ندعج لك القطارات ها القديم من جلابتك وجر. علاش دابا كتلقى التاكسي ديال البلايص الكوسان متقب؟ راه كيهزوك الناس اللي جايين مداعين وادعاه واني والله ما يدي منو قدك. تخلاو فيها غير السلك. واش بين نسولكم دابا، الانسان كيكون عنده شي ديال المتاع ديال الفلوس ما كيخليش تبوس على يدو، تبي تبوس يراك ولدي لاباس بخير هانيه، تقول انت حطها بالعافية، كيخاف ديك الميزيريه فيك انت تسخى فيه. كلشي بخير هانيه، اخبار الوالدة هانيه، سلم عليهم، ما عندك ما هايدا تبارك الله. او شي واحد ما عنده تا ريال كيعطيك يدو واخا تفور عليها. انا شريت دجاجه كتضحك، وتصور دجاجه كتضحك، الدجاجة بلديه شريتها للمدام، قالت لي جات الدجاجة كتضحك وانا نعست عليها. دابا الدجاجة قبل لا تبيض كيكون طاير ليها déjà كدير لك واك واك واقا قا قا، غير كتبيض كتلقى البيضة وكتفرح كتقول شي ناس غاديين مسافرين، غاديين في كار، وناس ديال البادية، احتراماتي للباديه، غاديين مسافرين، كاين واحد ضامن في الشبكة محلول، ومع التقرقيب والسكوس نعسو، ضامن تخوى على واحد، هودي على هنا على من خرجتو فيقتو البرودة، هو يدري وها المعيطي الكار تقلب. قال لي اباش عرفتيه؟ ياكل مخ حلو. حلو. مشاو تاني سافروا في طيارة، عندهم المتاع بخير، سافروا هما نيت غاديين زوروا مكة. واحد حطوا لهم ميكلة بخير، شليدة شي طيطات، واحد مشى نقولوا مشى طيارة، مشى لواحد البلاصة، عاود رجع عنده قال لك لا كلشي. والعريف انت فين البطيطة اللي كانت هنا؟ نحسابك هودتي انت، حنا غادي لاسفين، انا مبينا مع الارض 2000 ديال المركوبة هودتي. لا الله مزيان الضحك، ما كاينش كيعجبني انا قد اللي كيضحك مع ولادو، مع الجيران، مع وليداتو، مع مسير الحياة. غير تمصوا المرأة نايمة البرد البرد هذيك الشقاع ما يضحكش، المرأة بعد سميتو باغي يضحك عند لقمك. عمري ضحكت انا، فين عمري ضحكت؟ الشتا ما طاحت، الشتا في يد الله، الشتا في يد الله. جا الصيف، جات القاعة، هزل العشور هنا ديال القمح، الحلال هنا، وقعد كيشوف فيه جا العشور كثير. دروك هذا نفرقوه هذا نديه، وهو يا قمح قمح. ها واش دار؟ قال لك ما رزقي ناقص وما ولادي خرجوا zéro. وتبارك الله عليكم، شكرا.